من نهار شفتها وعيني ما شافت غيرها. L'avocat زينة البنات في هاد الغابة. اليوم غنزعم ونمشي نصارحها بحبي، داكشي اللي في قلبي كبر وما بقيتش قاد نخبي. سمحي لي l'avocat، واش ممكن ناخذ من وقتك دقيقة من فضلك؟ بغيت غير نقول لك واحد الحاجة اللي شحال هادي وانا كنفكر كيفاش نعبر عليها لك. انت كتهضر معايا انا؟ واش تسطيتي ولا مالك؟ اش جاب الشوك للحرير؟ سير حشم غير على داك الشوك اللي في وجهك، عاد اجي تهضر مع l'avocat. حسيت بالدنيا كدور بيا، كلامها كان قصح من الشوك اللي فيا، الشوك اللي خلقني به سيدي ربي ولا هو عيبي. علاش يا ربي علاش؟ خصني نلقى حل، ما يمكنش نبقى عايش هكا وهاد الشوك كيدمر ليا حياتي. غنعطي وقتي كامل للخدمة، غنتبدل وغنحسن من راسي، والايام بيناتنا l'avocat. دازت الايام وشهور، وليت خدام ليل ونهار غير باش نجمع الفلوس ونبدل هاد الحالة. كل درهم كنجمعو كيقربني من الحلم ديالي. ما بغيت حتى واحد يطيح مني عاوتاني. علاش ديما كيضحكوا عليا؟ واش ذنبي انني تزاديت هكا؟ هاد الزغب اللي فيا ردني ضحكه بين الناس، حتى واحد ما كيشوف قلبي. ما تخليش كلامهم يهرسك، راه اللي كيعيب فيك كيعيب في الخالق. انت هو الهندية اللي كلشي كيهضر عليك، حتى انت عايروك بسبب الشوك. عايروني ودمروا لي قلبي، ولكن دابا عرفت باللي المظاهر كتخدع، والمهم هو شنو كاين لداخل. فين كنتي غابره المشوكه؟ ياك ما كنتي مع داك الهندية؟ واش بغيتي تولي منبوذه بحالو؟ L'avocat بركة من هاد التكبر، الهندية احسن منك بمليون مرة. الفلوس واجدين والقلب واجد. غدا غادي يتبدل كل شيء وغادي نرجع نوريكم شكون هو الهندية. هاد النهار غيتبدل كل شيء اخوخا. خايف شوية، ولكن ملي انت معايا حس بالامان. انا معاك في هادشي حتى الاخر. انت قلبك طيب وكتستاهل كل الخير، انت راجل ونص. واش شفتوا بنتكم خوخه مع من كدور؟ مع داك الهندية المشوك، غتجيب لينا الشوهه وسط العائلة. هادشي ما غاديش نسكت عليه، عائلتنا معروفة ومقامنا عالي وما غاديش نقبل بهاد المهزلة. اجي لهنا اخوخه، اش هادشي كنسمعوا عليك؟ واش بصح كدوري مع داك المشوك؟ هو بعدا راجل وسيد الرجال، نتوما كتشوفوا غير القشرة وما كيهمكمش القلب. هو الوحيد اللي فهمني. توكلنا على الله دكتور، حيد عليا هاد الشوك اللي عذبني سنين وخلاني ديما اللور. ما تخافش اسيدي، هاد الشي غيدوز بسلام وغتخرج من هنا واحد اخر. غادي نبداو دابا. يا ربي يدوز كل شي بخير، انا كنتسناك باش نبداو حياة جديدة. على سلامتك اسيدي، العملية نجحات 100%. دابا تقدر تشوف راسك في المراية. الحمد لله. دابا تهنيت من الشوك، دابا عاد بدات حياتي الحقيقية. تبارك الله، جيتي كتحمق. واخا انا ديما كنت كنشوفك زوين من الداخل قبل برا. جا الوقت باش نمشي لدارهم، ولكن هاد المرة غادي نمشي مرفوع الراس. الهندية؟ واش هذا انت؟ تبدلتي بزاف وليتي كتحمق. عرفتي انا ديما كنت كنقول لهم باللي راك زوين، ديك الهضرة اللي قلت لك شحال هادي غير كنت معصبة وصافي. تفضل دخل. وقفي تما l'avocat، نهار كنت مشوك طيحتي مني وجريتي عليا، ودابا ملي تقاديت وليت كنعجبك. انا ما جيتش على قبلك انت، انا جيت نطلب يد الجوهرة الحقيقية ديال هاد الدار اللي بغاتني وقفات معايا. خوخه، تقبلي تكملي معايا حياتي ونعيشوا الفرحة اللي كنستاهلوها بجوج؟ معلوم غادي نقبلها الحبيب ديالي. يا لالا خوخه يا الورقة والطاووس، الله يبارك الله يبارك، والهنديه جاها سلطان القلوب. يا خوخه يا خوخه مبروك عليك، صغاري تتبارك والفرحه في كل دار. ليلة سعيدة. صبري يا الخويخه ديالي، ما بقى والو. هاد النهار. غنشوفوا ثمرة الحب ديالنا. كلشي غادي مزيان السي الهندية، المدام في امان والولادة غتكون ساهلة ان شاء الله. فرحانين وكتسناو ال bébé؟ انا غنخلي هاد الفرحة تولي كابوس ما عمركم تنساوه. يا ربي تفكوا حيلها على خير، قلبي كيضرب بالجهد، ما قدرتش نصبر. الوقت المناسب جا، حتى واحد ما كيشوفني دابا. خليهم دابا يربيو بنانه ونشوف واش غيبقاو كيبغيو بعضياتهم ملي الشك يدخلهم. مبروك عليكم، تربى في عزكم، تبارك الله ولد غزال. بسم الله الرحمن الرحيم، اش هاد الشي؟ واش هادشي بصح؟ ولدنا بنانه، كيفاش وقع هادشي؟ ما فهمت والو. ولكن هذا ولدنا وغيبقى ولدنا، واخا قلبي كيقول لي كاين شي سر في هاد القضية. ما كنبغيش نسمع لهضره الناس، ولكن كيفاش هاد الولد ما كيشبه لينا في والو؟ واش شفتوا الهندية كيسحب راسو مطور، تزاد عنده bébé بنانه وهو غير هنديه. واش هذا عقاب من سيدي ربي ولا خوخه كانت مخبيه عليا شي حاجة؟ الحبيب ديالي، بركة من هاد العصب، انا راك عارفني، وهاد الولد راه ولدك. والناس اللي كيضحكوا عليا في الزنقة، خوخه راه الهندية والخوخ ما كيولدوش البنان. بقيتي فيا الهندية، انا اختها وشكيت فيها، عييت ما نغمض عينيا، ولكن هادشي باين. خوخه ديما كانت عزيزه عليها الفواكه الاستوائيه، غير هو ما يسحاب ليا غتغلط هاد الغلطة الكبيرة. كنت حاسس باللي الفرحة ما غاديش تدوم، l'avocat عندها الحق، انا كنت نيه بزاف. ظلمتيني يا الهندية، ظلمتيني وظلمتي ولدك. يا ربي تبين الحق وتبين هاد الكذبة. ما بغيتش نبكي، انا عارفه راسي نقية وكاينه شي لعبه ملعوبه عليا وغادي نكشفها. ملي خرجت من السبيطار والامور مقلوبة، ضروري نلقى شي خيط. هاد التوب، هاد الحرير الخضر كنعرفو مزيان، l'avocat هي الوحيدة اللي كتلبس هاد التوب. اش كانت كدير حدا ال bébé؟ راه ممنوع نعطيك الكاميرا تا مدام، ولكن حيت بقيتي فيا غنوريك التسجيل ديال نهار الولادة. شدي الكاميرا تما، زومي على داك الوجه. هاديك دمرتي ليا عائلتي وشتتي شملي يا l'avocat، ودابا غتخلصي الثمن غالي. دليل في يدي دابا، غنرجع راجلي وغنرجع ولدي الحقيقي من تحت الارض. حلي الباب l'avocat، حلي الباب يا اللفعه، اللعبة ديالك سالات. اش هاد الحالة اخوخه؟ مالك جاية كتغوتي في هاد الليل؟ ما يبقاش وقت الكذوبه اللفعه. الكاميرات ديال السبيطار فضحوك، عرفت باللي انت اللي بدلتي ولدي. عيطتي ليا خوخه، اش واقع؟ شنو هادشي اللي كنسمع؟ شوف بعينيك اشنو كاين هنا. l'avocat بنت الحرام، ما ظنيتاش دير هكا. سمحي لي يا مراتي، سمعت كلام الناس وهاد المسمومه اللي بغات تشتت لينا شملنا. درت هادشي حيت كنت كنغير منكم، نتوما فرحانين وانا ديما بوحدي. سامحوني عفاكم. زيدي قدامي، غتخلصي غالي على هادشي اللي درتي في حق هاد العائلة. سمحي لي يا خوخه، ما كنتش عارف الحقيقة، عمري نعاود نشك فيك ولا نسمع للناس. المسامح كريمة راجلي، دابا خصنا نمشيو نجيبو ولدنا اللي تحرمنا منه. كبيده ديالي، ولدي الحقيقي كيشبه لينا بجوج الهندية، الحمد لله اللي جمع شملنا. كلام الناس كيحطم والسم كيفرق، ولكن الحب الحقيقي ديما كينتصر في الاخر. هذه هي حكايتي انا وخوخه. انا الشوك وانتي الحرير.